الله يا الذكريات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عساكم طيبين. معكم صالح وبز. رجعت لكم بلعبة، او مو رجعت لكم، الا صح رجعت لكم بسلسلة العاب الطيبين، ومعنا لعبة Grand Theft Auto San Andreas او San Andreas او سان مدري ايش. تقريبا Grand هذا يعتبر اول Grand لعبوه اغلب الناس، او الجيل حقي يعني، او حتى الجيل اللي قبلي، او حتى الجيل اللي اقدم مني بشوي. فيعتبر Grand هذا من افضل الاجزاء اللي نزلت. ليش؟ لانه في اشياء جديدة تسويها، واول Grand، او اللي اعرف انا ان اول Grand ينزل من السيارة ويسرق سيارات ويروح ويجي ومدري ايش، هذا اللي انا اعرفه. فخلونا نلعب Grand ونسترجع الذكريات مع بعض. يا الله يقلع ام الغبار. اوه في box، تسمعون ال box؟ اصبر اصبر، والله ما اروح السيكل، بشوف ال box وش السالفة. نتجارد معهم. اوه هذول العصابة، تذكروا العصابة ذي؟ طبعا اللي ورا منفس، ها اللي ورا منفس يسولف مع نفسه. شوف كيف. خلنا نروح الكمهم، اتوقع اني اقدر الكمهم. امسك، اقول امسك امسك امسك. ايه ما اعرف اصوب. لا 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 لا، كأنه لعب تلكيم. احسن احسن. شوف خويي سحب عليه. والله اني ما اعرف هذا يا رجال، اصلا كنت امشي في الشارع وجاي يمشي معي. اوه اخذت مسدس حقه، ما كنت ابي اخذ مسدس حقه، بس اور مين. نرجع لمهمتنا. اي وين راح السيكل؟ السيكل اختفى يا ابوي، توني بادي وما في الا مضاربات شباب. اوه هذاك الشرطي، لا لا لا، لا ما نبغى نطلق عليه. دقيقة، تدرون خلوني اخذ السيكل مو السيكل، الدباب حقه. لو سمحت يا طيب انزل من السيكل. يعني اصلا يعني تشوف واحد يمشي في الشارع مع مسدس ما تسوي له شيء ليش؟ اوه الحين الطريدي، وخر يا عمي واخر. بس عندنا هنا، توني بقول عندك هنا واحد خبير في Grand من زمان. انا حشركه بركب الدباب. مع السلامة يا ابوي. ما ادري كيف اشغل هذا، ابغى اشغل ال safety حقه، ما ادري ذا اللي فوق. يا ابوي قاعد ادور الزر اللي يخليني اشغل هذا حق الدوريات، بس ما عرفته. قبلت مهمة. تذكرون انك اذا ركبت سيارة الشرطة تقدر تقبل مهمات وتصير شرطي انت، بس ما نبغى نسوي الشيء هذا، احنا نبغى نسوي مهمة الاساسية حقت اللعبة. اولي ذي العصابة هنا. السلام عليكم. امسك امسك انت وياه، امسك امسك. لا قاعد اطلق فوق انا، اصبر اصبر، ما ادري كيف اصوب عليهم هم. اصبر باقي ذا. خلص سلاحي. okay ما تضرب لو سمحت. امسك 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 امسك. لا واحسن شيء انك اذا مت تطلع من المستشفى. ما ادري يسووا لك في المستشفى، اعطوك قلب جديد ولا شيء. السلام عليكم، لو سمحتي توصيله بالله، لان عندي مشوار ضروري، عندي مهمة ضرورية. وخر وخر يا كرهي. okay خلونا نروح اول مهمة عندنا. يقلع ام الغشامه، حتى نسيت اول مهمة وش هي. من اللي اتذكرها يا شباب؟ من اللي اتذكر اول مهمة في Grand ايش كانت؟ والله العظيم اني ما اتذكرها صراحة. السلام عليكم. هلا والله، دق علي شفت قال طوط. هلا وعليكم السلام. okay اول مهمة الحين، بسم الله. Big Smoke، هذا اخوي اسمه Big Smoke. شوف الوجه، يده مصمغه مع بعض، ما يقدر يحرك اصابعه او شيء. شوف اليد. هو يوم كان مسجون. اوه هو كان مسجون والحين رجع بيته. شوف صورته على اليمين نفس اللبس. طيب انسجن وكانت الصورة قديمة وباقي لابس نفس الشيء. okay توني ادري ان امه ذبحت، احد ذبح امه عشان كذا صار عنده مهمات. هلا والله بالعصابة. ما ادري ليش كلهم لابسين اخضر وانا لابس ابيض، بس عادي عشان اعرف نفسي يعني. اوه هذه فجرة. اي علقت اللعبة، اصبر. okay للاسف اللعبة واضح ان فيها مشكلة، لاني حاولت مرتين العب نفس المهمة لكن ما قدرت. كل ما دخلت المهمة يصير في مشكلة وتكرش اللعبة او تطفى ويطلعني سطح المكتب. فما علينا، الحين وش بنسوي؟ بنروح نستكشف العالم زي ما كنا نلعب زمان وصدم ذولي على الطريق يعني. لا اوه صح نسيت اني سحب على اخوياه، سحب على اخوياه. اور مين. تعال ناخذ السيارة ذي وننحاش. اوه هذا جديد، ما اتذكر انه موجود، شكله غريب. او اتوقع ان السبك اللي ما يسوي شيء، تترك سيارته عادي عنده. اكيد عارفين وش اكثر مكان دائما نروح له ونجلد الناس اللي فيه، وين؟ الشاطئ. نروح الشاطئ لان كل الناس متجمعين هناك وجلدهم. افضل شيء انك كذا سرعت. اوه معليش دقيقة، دباب احسن، دباب. ايش فيه؟ ما انت ماخذه، ما انت ماخذه، انزل اقول. انزل الكف اللي جاي يا عمي. هذا الشارع، شوف الظل حقي. ايش فيني واقف كذا؟ توني ادري انه في ظل، او اتوقع زمان ما كان فيه اصلا. اصدم الشرطي على الطريق. السلام عليكم. احسن شيء الشرطي ما يسوي شيء، اذا صدمت ما يسوي شيء. السلام عليكم. ما يسوي شيء يا صح؟ قد طقطق عليه كذا عادي. اوه الا والله انحش يا ابوي انحش. تدرون والله ما انحش، وينه؟ والله لو اوريك فيه. وين الشرطي؟ اوه في شرطي هنا ثاني، تعال. ها نزلت، تعال تعال تعال، انزل انزل، نزلت. يلا السلام عليكم. ودي اجلد، ابغى نجوم اكثر. دقيقة دقيقة. عطني العصا حقتك بالله. اقول عطني العصا حقتك لو سمحت عشان ابي نجوم اكثر بالله. okay ذبحت حلوين. هات مسدسات. وش ذا نجمه واحدة بس؟ خلنا نسوي شغب في هذا. انت تدق على مين؟ يعني تشوفين الدباب؟ امسكي بس، يعني تشوفين الدباب لحاله هنا متكي، تدقين على مين؟ اوه هذه العصابة المكسيكيه الثانية. يقلع ام ال aim حقي. طيب امسك انت. اوه هذولي معهم بخاخات. وش ذا اللي معك؟ مع بخاخ ذا. هات البخاخ حقك. اوه من ذولي؟ هلا والله بالعسكري، تعال امسك بس. اوه صارت نجمتين. عطني سلاحك لو سمحت. امسك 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 امسك. اقول امسك امسك امسك. عطني سلاحك بالله. ها شباب يلا نجمتين، وينكم؟ اوه في عسكري هنا مات. عسكري ثاني. امسك بس امسك. هنا مجزرة العسكر. مع السلامة مع السلامة. صار 3 نجوم. let's go. النحشة time. واخروا. ودي اخذ سيارة الشرطة. اصبر السيارة امن، الدباب نكبة. تعال لو سمحت. اصبر طالع يمين اوه الجيب. ايوه انزلوا انزل. هلا والله بسرعة. لا تطلق، قاعد اركب السيارة. انحش. هلا والله، تذكرون الجيب ذا؟ والله كان رهيب. صارت هليكوبتر تلحقنا الحين. يعني كم؟ 3 نجوم. تعال صدم ذولي. السلام عليكم شباب، نبغى 5 نجوم بالله. اصبر انحبست. لا تطلق على واحد محبوس واقف كذا. انزل. دباب في دباب هنا. تعال. هي كرشت اللعبة. لا تكرش مع الانفجار. come on man يا اخي، كل ما انفجر شيء او وصلت مكان بعيد تكرش اللعبة وتطفى ويطلعني. شو الحل؟ اتوقع اني بصير مؤدب، يعني ما بتمشكل مع الناس ولا شيء. هذا الحل الوحيد. ولا شيء يا صديقي. تعال انت يا طيب، قلنا ما نتمشكل بس يعني انزل بس. مو مزين السيارة يعني، جيب خايس. هلا والله بالطرف. طف شيل العصابة ذولي على الطريق، لانهم هم عصابة دائما يتحرشون فينا زمان. اتذكر حاقد عليهم انا للحين. شيل هذا بعد الطريق. اوه صدمته. طيب طلع صوت تكسير. السلام عليكم. مهمتنا اليوم تدعيس العصابة ذي. اصبر بيطلقون علي؟ ما اتوقع بيطلقون. ذبحت اخوياكم. طيب اطلقوا واخر بس. امسك اقول. انحش. لا تنفجر السيارة، لا تنفجر. فقعوا الكفرات، حسبي الله. واخر انت سيارتك المكسيكيه ذي. يو تذكرون زمان كنا نفقع الكفرتين اللي ورا؟ drift time. جلنطات من كل مكان يا عمي. دقيقة السيارة ذي ابو كلب يبوي يغير بس. ها ايش في ذا؟ اوه box. لا بطيح في البحر. شوف ذاك انحاش الدجاج. اي غرست. help. شوف ذاك قاعد يتمشى ولا همه. يا اخي غريب اللعبة ذي. شوف. okay صدموا الشرطة، بعدين نزل الشرطي ذبحهم. ذبحوا شرطي. والله ذبحوه ولا سوي شيء. لو انا كان بلغوا علي. اصبر اقدر اركب؟ اي والله اقدر اركب. ولا يبلغون علي. اي والله ولا يبلغون علي. مالي دخل انا، مالي دخل. شفت السيارة واخذتها، ايش المشكلة؟ واخ يا ليل الغشامه. واخر يا شباب عندنا عمليات طارئة، واخروا لو سمحتم. لا والتطعيس في اللعبة ذي لا احكيكم على التطعيس الجامد. اي سيارة تطلع، والله مو اي سيارة اذا تبون صراحة، السيارات القوية بس. لا تفشلنا. اصبر نجيب جيب لو سمحت. حنا شو اسمه هذولي نظام القانون مدري رجال القانون، نحتاج سيارتك. عندنا مهمة تطعيسيه. انزل بس انزل. اوه الشرطي هنا ولا سوى شيء. سوى مين؟ حنا اخويا شرطه فعادي. واخر يا ابوي تشوفني جاي طاير عشان اطلع. اوه في واحد راكب معي. شوف كيف يطالع فيني. okay ما عاد صار يطالع فيني. قال يا رجال تدري اصلا اللي قبلك كان كريه. فاورمي. والله سيارة الدورية طلعت احسن من ذا. هذا مرة ما يطلع. والله تدري والله يطلع. لا والله يطلع. نزل. ليه نزلت؟ شوف الركضة بس. تعال. امسك يا ابوي، جيب الفلوس بس. اوه هلا والله معي shotgun. من متى كان معي shotgun؟ تحسون لعبة مضببة كذا ولا كنا نشوفها زمان نفس الشيء؟ ما ادري، احس الشيء غريب علي، الموضوع غريب. يا ابني وقف، ابغى الدباب. يعني لازم اصدمك واطيحك. okay ما تبغى توقف صح؟ امسك بس. يقلع شكله ما يطيح ذا. ما اقدر اطلق عليه. اتذكر زمان نقدر نطلق. يا اخي طيح احسن من اول. كريه. جيب ال shotgun. امسك الدباب، اركب، انقلع بس. ما انت ماخذ الدباب. اوه ما مات. توني بقول ما مات، جت سيارة رصعت والدين. هي ورع انت، والله ما اخليك. دق على مين؟ ليش تلف علي؟ ما تستاهل وجهك. انزل من السيارة. انزل اقول. يبي تلكيم ذا. تبي تلكيم صح؟ اوه رصعوه. ما يقلع شكله بقس ام القزاز. امسك. لكمت السيارة حق ذي. والله ذكريات جميلة للعبة دي، كنا نشوف ال graphics حقها خرافي ومستمتعين مرة، مهماتها كثيرة مرة. للاسف كان ودي العب اكثر من مهمة عشان اتذكر المهمات اللي كنا نلعبها زمان، بس من رايح؟ ماني منهي الفيديو لين اجلدك. تعال وقف وقف يا ورع، وقف اقول. انزل انزل يا متخلف. تعال تعال، والله ما تروح. جابني عند العصابة حقته. بموت. يعطيك العافية. اوه نزلت بعجرة ذي. لا ضربيني انا، طيب ضربيهم هم، انا بموت انا بموت. فبس هذا اللي كان عندي اليوم، اتمنى الفيديو عجبكم. اكتبوا لي برضو تحت في التعليقات وش الذكريات اللي كنت تستمتع فيها في اللعبة هذه، وش الالعاب برضو اللي تبغانا نلعبها في المستقبل في سلسلة العاب الطيبين. حط like اذا عجبك المقطع، dislike اذا ما عجبك، اشترك، فعل جرس التنبيهات. السلام عليكم.